والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه. السيد ممثل السلطة المحلية، السادة مدراء المؤسسات التعليمية، السادة ممثلي رؤساء وممثلي جمعيات الآباء، الإخوة أخوات حضور الجماعة، في البداية كنرحب بكم في هذا الاجتماع. هذا الاجتماع يعني اللي هو عبارة عن تقليد سنوي لآباء جماعة التزنيت على أنه تعامل مع السادة المدراء المؤسسات التعليمية، وإن كان يعني الظروف ديال هذه السنة هذه يمكن تعرفوا جات الظروف ديال العيد والعواشر ديال عواشركم هذا. وطبعا يعني الجماعة من خلال هذا التقليد السنوي وهذه السنة الحميدة يعني رغبة أنها تطور هذه العلاقة ديالها مع المؤسسات التعليمية في إطار واحد العلاقة ديال التشاور والتعاون والتقدير المتبادل. طبعا هذا الاجتماع يأتي بسياق يعني تماشيا مع مبادئ ديال ميثاق المدينة المربية، وكذلك كيجي في إطار تفعيل ديال الأنشطة ديال المجلس في المجال ديال التربية والتعليم، وكيجي كذلك تجسيد بالعناية اللي كيوليها المجلس القطاع ديال التربية والتكوين. هذا الاجتماع كذلك كتعبر فيه الجماعة على الرغبة ديالها في المساهمة في الإعداد الجيد للدخول المدرسي، بالتعاون طبعا مع كافة الشركاء المعنيين وعلى رأسهم يعني المؤسسات التعليمية ورؤساء وممثلي جمعيات الآباء والأمهات. هذا الاجتماع كذلك كيجي في السياق يعني التعاون المستمر والمتواصل مع المديرية الإقليمية لوزارة التربية الوطنية، وكذلك يأتي في إطار يعني التنفيذ ديال واحد العدد من المقتضيات والعدد من التوصيات اللي يعني جات يعني من خلال واحد العدد من اللقاءات اللي عقدت مع ممثلي المؤسسات او رؤساء المؤسسات التعليميه، وكذلك ممثلي ورؤساء جمعيات الآباء. هذا الاشتغال ديالنا طيله هذه السنه هذه يعني اثرته مجموعه من الامور، من بينها الاجتماع اللي كنا درنا في اول السنه الماضيه، واللي بغينا اننا نذكروا المضمون ديال هذا الاجتماع. هذا الاجتماع اللي كنا عقدناه اللي عقدته الجماعه معكم طبعا يوم الجمعه 2 اكتوبر 2016، اللي استمعنا فيه لمجموعه من الهموم ديال رؤساء المؤسسات وممثلي جمعيه الآباء. طبعا كل مؤسسه من المؤسسات حاولنا اننا يعني ناخذ المعطيات ولا الهموم ديالها والاشكالات ديالها من خلال يعني ما صرح به يعني الممثلين ديالها والمسؤولين عليها. نعطيكم فقط اهم هذوك النقاط اللي كانت يعني المطالب اللي كانت موجهه للجماعه. عندنا المطالب اللي كانت موجهه للجماعه كانت الموضوع ديال صباغه الارصفه، كان الموضوع ديال وضع الاكتاد الاسمنتيه امام المؤسسات التعليميه، كان المشكل ديال كلاب الضاله، كاين المشكل ديال الصرف الصحي، كاين المشكل ديال ازاله الاتربه وبقايا الاشجار، كاين المشكل ديال التاخر في تفريغ يعني حاويه الازبال، تبليط محيط المؤسسات التعليميه، توفير المغروسات، الاشكال ديال الاناره العموميه، الاشكال ديال عمليات التطهير والتعقيم، وكذلك وضع علامه التشوير الى غير ذلك. هذه هي المطالب في الغالب ديالها المختصر ديالها اللي كانت موجهه للجماعه، ولكن كاين مطالب اخرى اللي في الحقيقه تقتضي تدخل اطراف اخرى، يعني اما في اطار علاقه شراكه ولا في اطار تعاون سواء بين المؤسسات وبين الجماعه ولا بين المؤسسه وبقيه المؤسسات الاخرى سواء كانت منتخبه ولا رسميه او غير رسميه. من بينها استكمال من بين هذه المطالب اللي كانت في هذاك اللقاء يعني استكمال تعبئه صور بعض المؤسسات التعليميه، اجراء فحوصات منتظمه حول بعض الامراض المنتشره في صفوف يعني التلاميذ، معالجه مشكل الاكتظاظ بالمؤسسات التعليميه، بناء حجرات اضافيه، مشكل الامن بمحيط المؤسسات التعليميه، توفير الزي المدرسي، توفير الحراسه. كتشوفوا يعني هذه المطالب يعني الجماعه ممكن تدخل فيها كطرف من بين واحد المجموعه من الاطراف الاخرى، وبالتالي يعني ممكن اننا نشتغلوا في اطار
يعني مشاريع معينة تربوية في هذا الإطار، سواء مع المؤسسات ديال الصحة ولا مع النيابة الإقليمية ولا كذلك مع المؤسسات الأخرى. من الأمور الأخرى اللي أثرت في الاشتغال ديال هذه السنة هذه عندنا الدورة ديال المجلس الجماعي اللي كل بداية كل سنة، يعني كان المجلس الجماعي المجلس التداولي يعني كيناقش سواء في اللجان ديالو ولا كذلك على مستوى الدورة كيناقش يعني الموضوع ديال الدخول المدرسي. وهذه السنة هذه يعني خرج في هذا يعني 14 توصية اللي اشتغلنا عليها طيلة هذه المدة. نذكر فقط بالبعض منها: كاين دعم التظاهرات التربوية الهادفة، المساهمة في تشجيع يعني التعليم التقني والبكالوريا الدولية والمهنية والتصنيف، المساهمة في دعم وتشجيع تعليم ذوي الاحتياجات الخاصة، المساهمة في توفير اللوازم المدرسية للفئات المعوزة من التلاميذ والتلميذات مع توخي التدقيق والضبط في العملية، إحداث لجنة مؤقتة بالمجلس تهتم بالتعليم، رفع ملتمس للجهات المعنية قصد تفعيل تدريس الأمازيغية كمكون أساسي في التربية والتكوين، المساهمة في العملية التأسيسية بالمؤسسات التعليمية، نموذج البيئة، تربية السلامة الطبية، نهج العنف، مخاطر مخدرات إلى آخره، تشجيع التظاهرات الرياضية والفنية والثقافية المنظمة من طرف المؤسسات التعليمية. كاين هذا المحور الثاني اللي اشتغلنا عليه، يعني اللي أثر هذا العمل ديالنا. المحور الثالث اللي اشتغلنا عليه كذلك هو التوصيات ديال المنتدى السنوي للجمعيات اللي في كذلك هذا من بين التقاليد يعني المهمه جدا اللي كتشرف عليها الجماعه، وكيكون فيها الناس يعني اللي هما معنيين بهذا القطاع هذا، يعني مجموعه من النسيج المدني والجامعه ديال المدينه. كاين عندنا مجموعه من المحاور ومجموعه من الامور اللي كتناقش في الورشات ديال هذا المنتدى السنوي. وفي هذه النسخه العاشره ديال السنه الماضيه كانت واحد الورشه ديال التربيه والتكوين كذلك اللي خرجت بشي 39 توصيه. نذكر فقط بعض التوصيات اللي تم الاشتغال عليها. كاين يعني استكمال تغطيه باقي المؤسسات التعليميه من حيث توفير الاناره والترسيب والتشجيع وجمع المتلاشيات واحداث اكتاد لتخفيض السرعه. كاين كذلك الدعوه الى الرفع من الدعم المقدم في اطار تعاقد وشارك مع الجماعه لملتقى طالب كتظاهره وطنيه، تشجيع ودعم المكتبات المدرسيه والمكتبات المتعدده الوسائط، دعوه الى احياء ملتقى المتعاون الصغير، احداث ملتقى سنوي للتربيه التربويه وتكوين لجنه خاصه في الموضوع. كاين كذلك استهداف فئه التلاميذ المعوزين في عمليه توزيع الكتب المدرسيه مع توخي تدقيق كما تمت الاشاره الى ذلك، رفع ملتمس الجهات المعنيه بالتعميم تدريس اللغه الامازيغيه، تعميم استعمال التكنولوجيا الحديثه في المؤسسات التعليميه بالمدينه، المساهمه في العمليات التحسيسيه في الوسط المدرسي في كل من مجالات العنف المدرسي الجسدي والنفسي والمخدرات ومختلف الظواهر الاخرى. كاين كذلك العنايه بجماليه المؤسسات التعليميه الخارجيه والداخليه بشراكه مع المتدخلين. كاين تطوير من بين التوصيات كذلك تطوير الحفل الختامي الخاص بالمتفوقين مع توحيد الجهود بين المديريه الاقليميه والجماعه، المساهمه في احداث نادي المدرس بشراكه مع الجمعيات المعنيه ومؤسسه محمد الخامس والمجلس الاقليمي وباقي المتدخلين، تفعيل دور المراكز الثقافيه في الدعم التربوي المقدم للتلاميذ مع توفير يعني الكتب المقرره للمستويات الدراسيه المعنيه، دعوه الجماعه الى تشوير المؤسسات باللغه الامازيغيه، دعم الدورات التكوينيه الخاصه بالتعليم، تفعيل الشراكه مع مديريه الصحه والعنايه اكثر بالصحه المدرسيه. هذه كذلك من بين التوصيات والامور اللي اثرت العمل ديالنا على مستوى قسم التربيه بجماعه تيزنيت طيله هذه السنه الماضيه. الان نعطيكم واحد الملخص عن اهم التدخلات اللي ديال مصالح الجماعه تيزنيت مجتمعه. يعني وهنا كنستغل الفرصه باش نشكر كافه يعني الاطر ديال الجماعه اللي في الحقيقه يعني اشتغلوا معنا يعني وتحملوا العناء الكثير باش يشتغلوا معنا في الفتره هذه. كما كنشكر كذلك التجاوب ديال مختلف المسؤولين التربويين بالمؤسسات التعليميه بالمدينه على التجاوب ديالهم مع التدخلات ديال الجماعه. كاين نحاول باش نسرع شويه يعني التدخلات ديال قسم في احصائيات. غنمشيو للاحصائيات مباشره. عندنا التدخلات مثلا ديال قسم التنميه المجاليه. قسم التنميه المجاليه كل تدخل كاين يعني متبات في التاريخ ديالو ونوع ديال التدخل في الامتداد. التنميه المجاليه مثلا تدارت يعني 8 ديال التدخلات اللي تدارت شملت 8 ديال المؤسسات التعليميه.
تم تنفيذ 3 تدخلات بشأن عمليات التشجير وغرس النباتات بساحة المؤسسات. 2 تدخلات كتهم يعني تدوير نفايات الماء الورشة، تنظيم ورشة ديال تدوير النفايات المنزلية، وتم تأجيل لظروف واعتبارات تنظيمية ومرتبطة بالوقت والزمان. 3 ديال التدخلات الأخرى مرتبطة بورشات ديال تدوير النفايات على أساس باش تنظم هذه السنة هذه إن شاء الله. تدخلات ديال قسم أشغال المدينة. قسم أشغال المدينة كذلك مشكورا بمجموعة من التدخلات في هذا الإطار بناء على التوصيات اللي قلنا وبناء على المطالب اللي كانت في هذاك اللقاء مع السادة المدراء. نعطيكم ملخص ديال التدخلات ديال قسم أشغال المدينة. التدخلات شملت 27 مؤسسة تعليمية، تم تنفيذ 26 تدخل بشأن إصلاح وتقوية الإنارة العمومية، 5 تدخلات بشأن تكسيات يعني الجنبات المؤسسات والأحجار الذاتية يعني البلكون. كذلك 2 ديال التدخلات بشأن بناء مكابح لتخفيض السرعة، 4 ديال التدخلات بشأن إعادة تأهيل طريق المحاضرين بعض المؤسسات التعليمية، 3 ديال التدخلات بشأن تهيئة محيط مؤسسة وبناء طريق يعني المرة بمحاذاة من المؤسسات. تدخلات 2 ديال التدخلات بشأن تبليط رصيف الواجهة الأمامية لبعض المؤسسات التعليمية. كاين كذلك المركز التقني الجماعي، كذلك راه التدخلات ديالو كلها مثبته بالتفصيل ولكن غادي نمشي بالمختصر. المركز التقني الجماعي ملخص ديال التدخلات ديال هذا المركز هذا شملت 24 مؤسسة تعليمية. تم تنفيذ يعني حملات النظافة بمحيط جميع المؤسسات التعليمية بعد نهاية الانتخابات الجماعية السابقة وإلى غاية عيد الأضحى، باستثناء يعني بعض المدارس المتواجدة بالأحياء الملحقة حديثا بالمجال الحضري. على مستوى جمع النفايات يعني جميع المؤسسات التي تتوفر على حاوية الأزبال. دعم بحاوية الأزبال البلاستيكية يعني تم دعم 6 مؤسسات استفادت من 10 ديال الحاوية ديال الأزبال. الإنارة العمومية تم تركيب يعني 74 مصباح. على مستوى صباغة الأرصفة أغلب المؤسسات التي تتوفر على رصيف يعني تمت صباغة هذه الأرصفة. التشوير أغلب المؤسسات وإن كان العملية ديال الصباغة ديال الأرصفة والعملية ديال التشوير راه مستمرة عاوتاني هذه السنة هذه يعني وراه كاين برنامج ديالها. على مستوى إصلاح الحفار يعني الحفار اللي كانت بمحيط مجموعة من المؤسسات يعني اللي كتعاني من هذا المشكل تم إصلاحها. الدعم اللوجستيكي استفدت منه 7 ديال المؤسسات التعليمية. الدعم بالأعلام الوطنية استفدت منه 17 مؤسسة يعني تقريبا 20 علم وطني. أنشطة التوعية والتحسيس في إطار الأسبوع الأخضر استفدت منه 3 ديال المؤسسات التعليمية. على مستوى قسم العمل الاجتماعي، قسم العمل الاجتماعي كاين مجموعة من التدخلات اللي شملت سواء التطهير ديال المؤسسة التعليمية، المراقبة الصحية للمؤسسة التعليمية، عملية تطهير حافلة النقل المدرسي. الملخص ديال التدخلات هذو يعني كاين تم تنفيذ 22 عملية تطهير حافلة النقل المدرسي. حافلة النقل المدرسي يعني خاصة في القطاع ديال الخاص. تم تنفيذ كذلك 3 عمليات تطهير للمؤسسات التعليمية. وعلى مستوى المراقبة الصحية تم التنفيذ يعني قبل قسم العمل الاجتماعي 46 زيارة، تنفيذ يعني 184 زيارة 184 تدخل في هذا المجال الصحي. من الأنشطة الموازية كذلك اللي شرف عليها القسم ديال التربية في هذه المرحلة هذه كاين مهرجان ديال السلامة الطرقية يعني نحاول ما أمكن باش هذه السنة يعني باش تكون عندنا أنشطة جديدة التي يعني اللي عندها علاقة مع المتعلم وتكون منفتحة على الطفولة وعلى التلاميذ ديال المدينة مختلف الفئات ديالهم ضمن مهرجان ديال السلامة الطرقية تحت شعار يعني من أجل طريق بدون الحوادث. وكانت الدورة الأولى ديالو السنة الماضية وهذه السنة هذه راه نستعد إن شاء الله لعقد الدورة الثانية. الدورة الأولى كانت على مدى 4 أيام. يتدار واحد التقييم ديالها في النواقص وكذلك الإيجابية ديالها وحنا إن شاء الله بصدد التطوير ديال هذه النسخة الثانية. هذا برنامج ديال هذه الأيام ديال مهرجان ديال السلامة الطرقية. كاين كذلك حفل تكريم المتفوقين اللي حاولنا في هذه السنة هذه باش يكون بصيغة جديدة طبعا استجابة للتوصيات اللي كانت صادرة على المنتدى السنوي ديال الجمعيات.
والحمد لله يعني هذا التكريم يعني مر في اجواء جيده، سواء من حيث البرمجه ولا حتى من حيث الفضاء والتنظيم. نسقنا فيه مع النيابه الاقليميه على مستوى يعني المعدلات، يعني اللوائح يعني ديال المعنيين وديال يعني المستحقين لمثل هذه التكريمات. وان شاء الله كان كنفكروا بصدد اننا نطوروا هذا الملتقى هذا بما يعود بالنفع على الناشئه ديالنا. كاين كذلك على مستوى الدعم الاجتماعي، يعني جميع المؤسسات يعني الامتحانات التجريبيه هي كذلك من بين الانشطه الموازيه اللي اشتغلنا عليها في هذه الفتره هذه. يعني الامتحانات التجريبيه اللي استفد منها ما يقرب من 700 تلميذ، والحمد لله كاين واحد النوع من التجاوب وكاين واحد الاقبال، ونتمناو ان هذه السنه هذه اننا نفتحوا اكثر على بقيه المستويات الاشهاديه، طبعا في حدود الممكن، وبغينا نطوروا هذا المشروع هذا نطوروه اكثر في المستقبل. كاين كذلك على مستوى الدعم الاجتماعي. الدعم الاجتماعي المدرسي السنه الماضيه يعني بناء على التقييم اللي دارت الجماعه مع مختلف المصالح ديالها السنه الماضيه، يعني استفدوا المؤسسات من العمليه اللي كانت معتاده، ولكن هذه السنه هذه كنفكروا اكثر باش نطوروها اكثر وتكون يعني حقيبه اللي غادي تمشي مباشره للمتعلمين، وفيها يعني محفظه ومجموعه من الوسائل اللي هي اساسيه باش انه يعني يدوز الموسم ديالو الدراسي على احسن ما يرام. طبعا هذه العمليه هذه غادي نجيو باقي الطريقه اللي هي مقترحه هذه السنه هذه باش نشتغلوا عليها. طبعا هذه العمليه ديال الدعم الاجتماعي التقديرات اللي كانت عندنا الان بناء على واحد العمليه ديال النسبه المئويه اللي درنا على حسب السنوات الماضيه، حاولنا نديروا واحد النسبه مئويه ديال كل الاستفاده ديال كل مؤسسه من المؤسسات، وحافظنا على هذيك النسبه في التقسيم الجديد على اساس باش يكون عندنا واحد العدد اللي ما يقارب 1350 الى 1400 تلميذ تقريبا اللي غادي يكون مستهدف مباشره من هذه العمليه. يعني هذا باختصار شديد يعني مجمل التدخلات اللي دارت الجماعه طيله هذه السنه السنه الماضيه. طبعا هذه التدخلات كانت بشراكه مع مختلف الفرقاء التربويين، مع رؤساء المؤسسات، مع جمعيه الاباء، كانت علاقات مستمره طيله السنه. وكاين كذلك يعني كخطوه استباقيه دارتها الجماعه حاولنا يعني قبل هذا اللقاء هذا عقدنا مجموعه من الاجتماعات على مستوى الجماعه بمختلف المصالح اللي هي معنيه، وكاين عندنا الاطر ديال الجماعه مشكورين يعني حاضرين معنا اللي شرفوا على هذه العمليه، وتدارت زيارات يعني المحيط ديال المؤسسات التعليميه. اذا كان ممكن باش داك السيدي هذاك كل مؤسسه يعني هذا من خلال دار محضر ديال الاعداد للدخول المدرسي، يعني تمت زيارتها من قبل لجنه مختلطه فيها جميع الاقسام المعنيه ديال الجماعه، وكل مؤسسه من المؤسسات يعني حاولنا ما امكن باش نسجلوا مجموعه من الملاحظات التي بدات يعني اللي باينه بالنسبه لهذه المؤسسات بالنسبه لهذه اللجنه هذه، وسجلت هذه الملاحظات ديالها على اساس باش تكون هي ارضيه ديال الانطلاق يعني ديال هذه السنه هذه، ونحاول ما امكن باش نستفدوا من اذا كانت شي نواقص السنه الماضيه نستفدوا منها هذه السنه هذه. كما كتشوفوا يعني راه في جميع الثانويات والمؤسسات الاعداديه وكذلك يعني الابتدائيه راه يعني تمت زيارتها يعني زياره المحيط ديالها، وتم تسجيل مجموعه من الملاحظات. ممكن تكون عندكم ملاحظات اخرى اضافيه، وحنا يعني راهنا الاشاره باش يعني نستقبلوا جميع الملاحظات طبعا في حدود الامكانيات اللي هي متاحه للجماعه، سواء على مستوى الموارد البشريه ولا على مستوى الامكانيات الماديه. ويعني هذا باختصار شديد يعني الجهد اللي حاولت الجماعه ما امكن انها تشتغل عليه طيله هذه السنه هذه بامكاناتها يعني اللوجستيكيه والماديه والبشريه،
ونتمناو اننا يعني ان هذه الجهود كلها تكون يعني عند مستوى يعني حسن الظن ديالكم. وطبعا لابد انه غادي تكون نواقص، لابد انها غتكون ملاحظات، ولكن هادشي كلشي يعني العمل البشري كيف ما كان النوع ديالو، يعني لابد اننا نتعاونوا جميع باش نتغلبوا على الاكراهات اللي كاينه من اجل انه يكون عندنا واحد الدخول مدرسي سلس ودخول مدرسي جيد. اذا هذا باختصار يعني الشديد ما كنت ارغب في قوله في هذا اللقاء وفي هذه الكلمه الافتتاحيه.